السلام عليكم، كيفكن يا جماعة؟ شو اخباركن؟ شلونكن؟ الي زمان غايبة بعرف والله. شوفوا لي هالطلة على الرستان، يا ما شاء الله السلعين من عيني. والله حاليا طالعة على حموسة، ايه والله رايح اشم لي شوية هوا وغير جو، ضايق خلقي. قلت باخدكم معي بهالمشوار، اسم انه صار لي زمان ما صورت. خليكن معي، خلينا نتسلى انا وياكم، الله يرضى عليكم الهي ربي. وهالطريق ليكم ما احلاه، وشوفوا ازرفه. طبعا انا قاعدة ورا، شنو بصير معي دوار اذا قعدت قدام هيك وبتعب، بفضل اني اقعد ورا حاليا. ايه والله ايه والله، خليكن معي الله يرضى عليكم. لا الحمد لله على السلامة، وصلنا على هي الكراج عندكم، وهي كله هون مضوى وشي على الاول، يعني لا تقولوا بلا والله جنة جنة. يلا يلا بسم الله، حاطة رجلي بحموسة وفايتة. يا اهل البلد حطوا القهوة على النار، بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام، ليكوا لي على هالمناظر الخلابة، شوفوا لي على هالبلد ما احلاها وعلى هالسواق دخيل السحلاوي. يا سلام، شي بياخذ العقل والله، ما شاء الله ما شاء الله. وهي هي كافيتيريا بيانو، ما شاء الله لك شو عاملين على راس السنة، حاطين لي هالشجرات وهالكسا، ما شاء الله شي بشهي والله. ايه والله بدي اشي اقعد لي اخذ لي نفس ان شاء الله بركي. يا سلام لك كله مزين وكله شي بياخذ العقل. شوفوا هالكافيتيريا شو مزينة وشو حلوة والله. وهون بقى سيدي فايتين على هالمول، مول كلوفر هذا فاتح جديد. شوفوا هالشجرة وشوفوا هالزينة وهالإضاءة، شي بياخذ العقل ما شاء الله. ليكوا هالإضاءة وهالشجرات وهاللوحات ما شاء الله. وهلا هون فتنا لجوات المول، شوفوا تحت السوبر ماركت ما احلاه والله، بينزل استوى لي اترى. شوفوا المحلات قبل بركي عندهم شي حلو بشتري. وهي محلات الاكل هون بالجهة الثانية، والله هلا بدي اروح اكل. ايه والله هذا محل الشوكولاتة بسطوني قال لا تفوتي عليه كثير غالي. ليك هالثياب وهالترنشكوتات وهالجواكيت شي بجنن. ايه والله ايه والله ادخل اخذ لي قطعة لمحمود واخته. ايه والله لفوت بركي باخذ لي شي الي شي مرتب. يا سلام والله ذكروني باجواء دبي، الله هذيك الايام. ايه والله. وهون قال هذا محل عطورات، والله انا شميت عندهم روايح كثير مرتبه وشي حلو، ها يعني ماركة عالمية كانه اسعارهم مو كثير غالية. ايه والله. وهلا ناس السواق لي شوي من السوبر ماركت وشوف شوفي عندهم وشوفي ما عندهم. قالوا لي انه اسعاره احسن من برا، يعني اسعاره انه مناسبة وعنده كثير شغلات. هلا فايته بسم الله، يلا يلا يا رب. اي والله عنده شغلات حلوة. شو هذا؟ يي ادوات منزلية وما ادوات منزلية، والله شي حلو. اي والله اي ليك هدول اشياء جلي ما احلاهم، ولا هالثواني الصغار ولا هالكذا، والله ما شاء الله يعني شي مليان وممتلي، شي مرتب. اي والله ليك هدول علبة lunch box تبعوت الاكل، بيحطوا بقلبهم اكل علب صغار اللي بيلزموا هاي الشغلات. اي والله. هون هلا فايتين بقى عم نشوف ادوية الغسيل، يعني في ادوية غسيل حلوة والله ومرتبة ما شاء الله، واسعاره كأنه شايفة يعني قريت انا على هوا ما قريت اسعاره مناسبة يعني. اي والله. شوف هدول ما احلاهم، في منهم روايحهم كثير حلوة. ها هدول ادوية الغسيل ايدين وكذا، وهذا اللتس للجلي ما بستعمل غيره. اي والله كثير حلو. هذا الاندومي، اندومي مثل ما بتعرفوه يعني اندومي ما غيره. اي والله. هون عندهم مربايات، معودات، شوكولاتة، مكليتا، الشغلات. اي والله. هي تقليد النوتيلا سورية، بس نفس العلامة بتحسيها تشبهها يعني. اي والله. ايوه هون عاملين كافيتيريا، مثل كافيتيريا صغيرة يعني، ايه بقلب السوبر ماركت للي بده يقعد يرتاح له قترة. ايه ايه والله. وهيك يعني عم نتمشى. خليكن معنا انتو، لا تنسوا اللي لسه ما اشترك بالقناة اشتركوها، حطوا لي like، واذا عجبكم اكتبوا لي وين بدكم جولات بأي محافظات تانية كذا، هيك نتفرج على الأماكن الحلوة. للي يعني مشتاق وكذا، عرفتوا؟ هون بقى هذا قسم الأجبان والألبان، ما لذ وطاب من أنواع الجبنة واللبنة والسلايسات والأشقوان وشي شي يعني والله بشهي. هون بتوقع بقى قسم البسكوت يمكن، ها ايه والله ليك الظروف هدول العصير وكذا، كوبوتشينو وكذا، وهدول تبع الفستق. وهون عندك الكولا والمولا، شو بيخطر على بالكم من انواع الكولا ومشروبات الطاقة والشغلات الطيبة والعصيرات بتلاقوهم هون عندهم. وهون هالتمور ما شاء الله، شو هالتمر، قديش كيلو التمر يا خيو؟ اي والله غالي، بس والله شي مبين عليه مرتب. وهلا خلصت من المول وراسع على البيت، اسهر لي شوي مع بنتي وجوزها واولادها. ان شاء الله بكره رايحة افطر بالقهوة بصور لكم. صباح الخير، هي اليوم تاني يوم وطالعه انا والله افطر بالقهوة. حكيت لكم امبارح، شوفوا هي اسمها قهوة الساعة، ما شاء الله والله قالوا لي قهوة كتير كتير حلوة ومرتبة واكلها طيب. اخ يا مفاصلي والله تعبت من طلعة الدراج، بس معلش كله بهون في الكرش. ايه والله قالوا لي طيبة، عم بمزح معكم. ايه والله طالعة بقى سيدي، عزموني والله اصروا علي الا يعزموني، بنتي ورفقاتها جايين كلياتنا ناكل ونتغشى. شربنا نفس الارجيلة، قالوا لي الارجيلة هون يا ام ياسين ما بتخيب. ايه والله والاطلالة كتير كتير حلوة. ايه والله هون بقى فتنا هلا، نحن فايتين يعني هون هي البرندة بيحطوا طاولات عليها بالشتوية، صاير القعدة بنص البلد ما شاء الله، والله شي كتير حلو ومرتبة. وشوفوا لي هالشلال، يا سلام. الا عفوا بالصيف، الا اجي بالصيف اقعد لي فترة هون والله. شوفوا هالفاترينا ما احلاها، مليانة ركاوي نحاس وشي بياخذ العقل. وهلا بعد ما خلصنا من القهوة اجينا تمشينا شوي بشارع الدبلان. قلت لحالي والله يا ام ياسين لازم تحركي مفاصلك فترة، شنو بحماه كل مشاويري بهالسيارة، طالعة نازلة مع ابو ياسين بالسيارة. ايه والله قلت بحرك حالي شوي. ما شاء الله شو هالثياب المرتبة هي، لك هالثياب ما احلاها. شوفوا والله هدول تبعوت عيد الميلاد وبابا نويل وماما نويل، يا سلام شي مرتب والله، ما في احلى من حمص. حمص حلوة كتير والله، لك هالزهر شي بالشهر. ايه والله ايه والله قلت بصور لكم. ليك لك هالذهب، يا سلام والله شي حلو. حلاوة الشي حموية يا خيو، ها لا مو حمصية. ايه والله ليك ما الذهب للعطور، يا سلام على هالكنادر وعلى الشوزات ما احلاها. شوفوا محل هالشالات، والله عنده شالات حلوة. كنت ناوية ادخل اخذ لي شالة بس مستعجلة كتير والله، شنو بدي انزل على حماه ابو ياسين دق لي. وهلا رجعت على البيت وضبيت اغراضي وطلعنا هلا راس على حماه. ايه والله شنو ابو ياسين قال لي وينك يا ام ياسين، والله ما عاد اقدر اقعد بدونك. ما هلا بلشنا بالطريق، بدنا نقول بسم الله توكلنا على الله لا حول ولا قوة الا بالله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إن أنت الصاحب في السفر والخليفة في المال والأهل والولد. إيه والله. وهلا الحمد لله دخلنا على أراضي حماة ووصلنا. شوفوا هالشجرة اللي حاطينها ما أحلاها، يا سلام. ليك المدخل شو مضوى. السلام عليكم. سلامة يا سلامة، رحنا وجينا بالسلامة. محمود وينك يا محمود؟ تعال شتك، تعال شوف شو جات لك هدايا. وانتو يا جماعة طمنوني ان شاء الله عجبكم المشوار. والله رحنا وتسلينا وغيرنا جو. كل سنة وانتو سالمين. هلا وصلنا لنهاية الحلقة، لا تنسوا تحطوا لنا like و subscribe واستنوني بالفيديوهات الجديدة. وروحوا شوفوا الشورت، عاملت لكم فيديوهات قصيرة كتير مرتبة وشي بياخد العقل. يلا السلام عليكم.